السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا الفيديو رقم 6 في l'électricité de l'électromagnétisme dans le vide. On va نشوفوا l'exemple 2 في loi de Biot-Savart. Donc l'exemple 2 قال calculer le champ magnétique créé par ce système dans le point O. Donc باش نجاوب على هذا السؤال غنستخدموا la loi de Biot-Savart l'expression ديالو في لوكا ديال une distribution linéaire. في لوكا ديال une distribution linéaire بالنسبه ديما تندير هاد القضيه بالنسبه باش نجاوب على هاد السؤال كنحاولوا اننا نحدوا الموديول ونحدوا لا ديريكسيون. دونك بالنسبه للموديول كنستخدموا الموديول ديال ليكسبرسيون ديال لا لوا دو بيو-سافار اللي هي دي دو بي كتساوي epsilon 0 i sur 4 pi dl sinus theta sur r au carré. هذه هي الاكسبرسيون ديال الموديول ديال لا لوا دو بيو-سافار في لوكا ديال une distribution linéaire. وبالنسبه يعني لا ديريكسيون كنستخدموا سوا لو ريغل دو لا مان droite ولا سوا ديك لو ريغل دو لا تير بوشون. دونك كتحط صباعي كاملين في لا ديريكسيون ديال لو كورون. وي لا ديريكسيون ديال لو كورون في هاد لوكا هي هادي، في الدائره كذلك هي هادي. دونك كتحط صباعي كاملين في لا ديريكسيون ديال لو كورون، صباعك الكبير كيعطيك لا ديريكسيون ديال لو شون مانيتيك. دونك راه شفنا في اللوكا اللي فاتت هاد ليكزامبل هادي كيفاش نطبقوا هاد لو ريغل هاد. دونك بالنسبه لا ديريكسيون سي تري فاسيل. بالنسبه للموديول بالنسبه للموديول شنو كنلاحظوا؟ دونك لو شون مانيتيك ديما شنو كنديرو؟ كناخدو ان اليمون دو لونغور من كاع لي بارتي. عندنا هاد لا بارتي وعندنا هاد لا بارتي وغنشوفو لو شون مانيتيك كريي بار شاك بارتي في هاد لو بوين هادي. دونك بالنسبه لهاد لا بارتي وهاد لا بارتي لو شون مانيتيك كريي بار سي دو بارتي دون سيت بوين كيساوي زيرو. علاش؟ لان لا ديريكسيون لان لونغل انتر دي ال و يو ار. دونك بلاتي لان لونغل انتر دي ال و يو ار في هاد لوكا هادي وفي هاد لوكا هادي كيساوي يعني صفر ولا 180. دونك هي صفر كتساوي لونغل انتر في هاد لوكا هي ديك هي صفر. لونغل انتر دي ال و يو ار كيساوي صفر. دونك سينوس ديال صفر شنو كيساوي صفر. دونك دي دو بي في هاد لوكا وفي هاد لوكا غيساويو صفر. غتبقى لنا غير هاد لوكا هادي هاد لو دومي سيركل. دونك نشوفو لو شون مانيتيك كريي بار سيت دومي سيركل دون سيت بوين. دونك شنو تنشوفو؟ كنلاحظو ان لونغل انتر دي ال و يو ار دون يعني فيما خدينا ليليمون دو لونغل انتر دي ال و يو ار غتكون كتساوي بي سور 2. دونك سينوس ديال بي سور 2 كيساوي واحد. دونك سينوس ديال بي سور 2 هنا غنعوضو دي دو بي هنا غنعوضو بواحد. شنو اخر؟ كنلاحظو ان كذلك اننا فيما خدينا ليليمون دو لونغور دي ال كنلاحظو ان لا ديستانس كتبقى هي لا ديستانس انتر دي ال و لو بوين فين باغي نكالكولو لو شون كتبقى هي لو رايون ديال هاد لو دومي سيركل هي غران تير. دونك ار صغيره غنعوضوها بغران تير. دونك دي دو بي شنو غتولي كتساوي مي 0 اي سور 4 بي. دونك دي ال دونك سينوس ديال بي سور 2 كيساوي واحد مقسومه على بتيت ار هي لا ديستانس انتر دي ال فين باغي كالكولو لو شون هي غران بتيت ار. ولكن في هاد لوكا عندنا كونستون كتساوي غران تير. دونك هي مقسومه على غران تير او كاري. دونك باش نلقى لو شون مانيتيك كريي بار سيت دومي سيركل كامله كنانتيغري. دونك كنانتيغري فحال اللي كنانتيغري سويفون كاع لي زيليمون دو لونغور اللي كاينين في لو سيركل كامله كنانتيغري عليهم. دونك اللي هي بي كندير الانتيغرال. دونك مي زيرو كونستون اي كونستون سي 4 بي ار او كاري حتى هي كونستون. دونك كنخرجهم من الانتيغرال كيبقى لي الانتيريور ديال الانتيغرال جوست دي ال. دونك الانتيغرال دي ال هي هاد الطول هذا كامل. وهاد الطول هذا شحال كيساوي منتصف ديال الطول ديال السيركل. الطول ديال السيركل شحال هي 2 بي ار. دونك هاد الطول هذا شحال كيساوي بي ار. دونك غادي نعوض الانتيغرال ديال دي ال بي ار. دونك مي 0 اي سور 4 بي ار او كاري بي ار. دونك ليكسبريسيون صافي جاوبنا على السؤال. دونك يسوفي من هنا غادي تختزل بي مع بي وغتختزل ار مع ار وغتعطيك ليكسبريسيون فينا. فوالا. دونك غنشوفو كذلك واحد لوكا اللي هي مشابهه غير في هاد لوكا عندنا سيركل.
دونك هذه عاد غنقول لكم كيفاش ديروها، ما غاديش نجاوب عليها. دونك حيت نفس الطريقه اللي درنا في الاكزامبل اللي فات. دونك تعطيك هذا الشكل هذا وتيقول لك كالكولي لو شون مانيتيك كريي في لو بون او. دونك شنو تدير؟ لا ميم شوز، هاد لا بارتي هادي ما يكون عندها حتى شي تاثير على لو سون، ما غاديش تكريي حتى شي شون مانيتيك في هاد لو سونتر، باسكو دي ال و يو ار غيكونوا التاتا ديالهم كتساوي صفر. دونك السينوس ديال صفر كيساوي صفر. دونك غتبقى لنا غير نشوفو لو شون مانيتيك كريي باغ ان سيركل في لو سونتر. دونك غنستخدمو لا لو دو بيسافار. لو سول يعني ديفيرونس اللي غيكون غتكون عندنا نفس الشيء سينوس تاتا، تاتا كتساوي واحد، وغيكون عندنا نفس الشيء ار او كاري، ار غتكون كتساوي غران ار او كاري. لو سول ديفيرونس اللي غيكون هو الانتيغرال ديال دي ال. دونك الانتيغرال ديال دي ال في هاد لوكا غتكون عندنا السيركل كامله. دونك الانتيغرال ديال دي ال غيكون دو بي ار. هذا هو لو سول ديفيرونس. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو واستفدتوا منه. كذلك ما تبخلوش عندنا بلاك الفيديو واشتركوا في لاشين ديالنا باش ان شاء الله غادي ندير فيديوهات ودروس كتير ان شاء الله. وديروا جيم لاباج فيسبوك ديالنا باش يوصلكم اي فيديو تندير ان شاء الله. وشكرا.